اليوم نهار جديد، نحمدك ونشكرك يا ربي كي خليتني نتنفس وكي عطيتني القوة باش نزيد بدراعي نحوس على الخبز. حابب نقول لكم كاع باللي لازم تحمدوا ربي وتشكروه وشوفوا كاع النعم اللي عندنا، ماشي غير 365 نهار ولا عام جديد 2019. كل يوم شمر على دراعك وبدا تخدم فيه، كل نهار اللي عندك هي opportunité جديدة، نهار اللي يطلع فيه الشمس هذاك هو نهارك. بسم الله توكلنا عليك يا الله. 你真的走开了吧？看到人走了马上打。 خاوتي راح نوريكم دوكا الالعاب المائية اللي هنايا في هذه المدينة، تفرجوا معنا واستمتعوا. هذه في خاطركم كاع، من الشرق للجنوب، من الغرب للشمال، by سيدي فازيون في خاطركم، وبارطاجيو ودعمونا بال like وال commentaire. تستاهل like ولا ما تستاهلش خاوتي؟ يدي عيات على جالكم. هاي ليك خوتي، اذا حبيتو تشرو تدخلوا ال Visa card وتروحوا تبداو تشروه. الراد تقدروا تشرو كلش لهنايا، تقدروا تشرو طيارة، الماكلة، shop، هاوليك الريحة، كلش كلش. نطفيها هنا، طفيها هنا، تشعلها. هاي ليك ها وجهي، اوهو هنا تشعلها. هاي الطيارة هذه خوتي نجيبوها في بلايصة واحدة أخرى، راح تعجبكم وراح تعجبنا إن شاء الله. كبرت اللحية خوتي، شهر وانا مفواياجي، ما شفت كاع. اخر مرة حففت فيها وشفتو وين حففت، في الحفاف هذاك تاع واسمو، واش من المدينة هذه، مراكش. اخر مرة حففت فيها كانت في مراكش. دوكا لازم ان شاء الله نحفف، ما باش بدنا نحفف لهنا ولا في المكسيك خاوتي. التحفيفه في Chinatown هذه كانت ب 5 دولار، وعند هكذا البيض الامريكان كانت ب 22 دولار. لازم واحد على بالكم كي يفواجي كيما انايا لازم يعرف كيفاش يسير، يعرف وين ياكل، يعرف وين يشرب، يعرف وين يحفف، يعرف وين يرقد، يعرف بزاف حوايج. انا نحب نعطي لكم ال tips، نعطيكم النصائح باش تتعلموا انتم تانيك وتقدروا تفواجيو كيفاش يقولوا بصوارد شوية شوية، بال budget صغير ماشي budget كبير، فاهمين؟ ان شاء الله كي نجوزو لسان دييغو تما نجوزو للحدود المكسيكيه وتشوفوا التحفيفه ب1 دولار، الماكلة بوالو. هنايا كنت شفتو امريكا كاع الميني اللي كنت ناكلهم هنا كانت ب 22 دولار، ب 30 دولار. Les hôtels اللي ديتهم لهنا كانوا ب 50 70 دولار الليلة تقريبا. نعت لكم تانيك في المكسيك تكون عالم واحد اخر، خاطر tiers monde هذاك تانيك العالم الثالث. ونزيدو نحو اللحية هذه يا خوتي، كبرت فيها خير. هاي نشوفكم في لاس فيغاس. نلعبوا لتما خوتي ولا ما نلعبوش؟ نلعبوا بوم بوم بوم، نديروا لها 20 دولار، نشوفوا اذا كش ما نولوا les millionnaires. راني نقصر، حرام هاد الامور. Keep in mind that your seat cushion is not a flotation device. A word about compliance from our friends at the FAA. هاي اللي خوتي الطيارة هذه اللي درتكم فيها الفيديو دركا، شوفوا واش فيها. هذا PlayStation شغل PlayStation تاع الطيارة، هنا باش تلعبوا به هنا ولا تبعثوا les messages. وهذه هي باش الكرسي تاعنا اللور القدام، تسمع la musique، تشوف فيلم، télécommande.